ما عندك عداوة، قرابة، صداقه؟ لا قرابة ولا صداقه، واذا اشوفه بالشارع ما اعرف. ما في، ما تعرفه. شلون ما تعرف؟ اكو واحد ما يعرف محمد دايني؟ والله ما اعرف، ما شايف. شنو هاي؟ والله ما شايف، شفتك مرتين ثلاثة بالتلفزيون بالعضايا اشوفهم، بس هو ما شايف. ما شايفه. انت من سكنة ديالى؟ سكنة ديالى. نعم. شنو الموضوع انت؟ شنو على اساس اكو جماعة قاتليك، مجروح انت وبعدين طلعت؟ انا شلت بال 2005 من ديالى. من ديالى. تهجرت، قعدت هنا ببغداد. بغداد. بالشعب قاعد. زين. بالشعب. انا ضابط، كنت اداوم بالموصل. اول واحد رجعت بال 2004 رجعت. اي. بال 2005 توسطت ونقلت ديالى. زين. قاعد اشتغلت بديالى كلها، فخفت على نفسي. نعم. وشلت انا الوحيد من عائلتي. زين. لا تعرضت ولا بس تليفونات هددت وقتها من القاعدة وطي اللي يقولون. اي. هاي تشوفون اروح اجي سيارة عسكرية، قالوا لي بطل. زين. بس ما الواحد يهددني ويقول لي قاتلك من شنو؟ ماكو اي صحة. انا قلت لك 27 و 270. شوف هذا ما شوف. 27. اي. ما متعرض لاي ما متعرض لاي عملية. ولا في اي عملية، لا انجرحت ولا دخلت مستشفى ولا اي حاله. اي حاله ما داخل ولا، يعني تنفي جملة وتفصيلا هذا الموضوع. هذا الموضوع. نعم، شنو معلوماتك عن اي حاله؟ معلومات انا سمعت بالتلفزيون شريط اخبار كاتلين. اي. كاتلين رحيم، يا رحيم. رحيم كريم. رحيم كريم الجرموط. رحمن كريم الجرموط اللي كاتلني. زين. هذا اللي انا اعرفه بكنعان. اي. سكن كنعان قبل انا شباب اعرفه. خوش حكي. اعرفه، ما اعرفه يعني شلون شخصية. زين. اي بس يلتقي باخويا صديقه. نعم. وهذا. اي. بس انا لقاءات قليله بي، لان كنت انا دام عسكري واخوتي مدنيين. زين. يقولون وياي يسولفون سوالف اصدقاء بالمنطقة. بس انا تهجرت و زين. هذه هسه انت نفيتها. اخوك، اقربائك تعرض نتيجة هذه التهديدات للقتل للكذا؟ لا ما ماكو كل شيء. الحمد لله شكرا سالمين. وين هسه داومت؟ بغداد لو لا مركز تدريب ديالى. مركز تدريب ديالى. اي. نعم. وانا جيت يعني انا الولد شاهد علي كاتلني. اي. حضرت للمحاكم سابقا؟ حضرت محكمة واحدة. نعم. محكمة الساعة. زين. وما اخذوا وفاتي. ما اخذوا؟ لا ما اخذوا وفاتي. جيت الدكتور. ليش؟ يقول هذا مو موضوع. هذا مو موضوع، موضوعنا غير موضوع. خلاص اذا هاي جلسه المرة الثانية. اذكر اسمك الكامل، باوع على الكاميرا. اذكر اسمك الكامل ورتبتك واسمك الرباعي ذكره. اي احكي. ملازم اول الحق اسماعيل عبود القعود الشمري، النائب محافظة ديالى، سكنت كنعان، اداء مركز تدريب ديالى، وما عندي اي شيء ويا هذا الشخص. وتنفي جملة وتفصيلا اي امور ذكرت في التحقيق وفي الانباء وفي الوكالات الاعلام. وانفي اي شيء اللي صار بالتحقيق وبالانباء وبالتلفزيون، ابد ما عندي اي شيء عن مقتلي. لا تعرضت الى اي اعتداء. ما متعرض لاي اعتداء. نعم. ولا اي تهديد. ولا طلع جنسيتك وبرجع حتى يركز عليها. لا هذه ثبتت. ثبتت.